بالله رسالة لربيع بودن واخواننا توانسة اللي عايشين هنا في المانيا والجزائريين والجاليه العربيه. كرهبتي série سويديه، voilà. bon، مسخه خاطر بالثلج، سقت بها 14 ساعة في السويد، فهمتني؟ برسمكم كيفاش عايشين مع القوم هذم؟ ها تدخل ال restaurant تقول له راني نفهمش الالمانيه، تحكي معاه بالانجليزيه، يرجع لك بالالمانيه. ما فهمتش انا الاجانب كيفاش عايشين في البلاد هذي. تو احنا عندنا في السويد، اقسم بالله اول ما جيت للسويد نحكي معه بالانجليزية يوريك ويفسر لك normal. سويديين. النرويج مشيت لها، فهمت، normal يفسر لك، يحكي معك بالانجليزيه. الفنلنديين هذوك في فنلندا عسل. المانيا ذي ما نجمش ناخذ فيها كعبه زيتون باش ناكلها او ما نجمش باش نبات فيها، لكن مضطر باش نصب المازوت، ما نجمش نمشي من غير مازوت. باهي، باش ندخل نخلصها في المازوت، نعبي المازوت، ندخل الكيوسك باش نخلصها، ندور وجه الكيوسك الاول، الثاني، الثالث، ثلاثة مرات نصب، خاطر باش تعدى على سويسرا، المبات ان شاء الله في سويسرا والمروحة على ايطاليا. برجولية ما فهمتش الاجانب كيفاش عايشين مع القوم هذوما. الروبوت تكلم ويحكي معاك، هذا ما يحبوا يفرضوا روحهم بالسيف. ما فهمتش انا بالحق، ما فهمتهمش انا les Allemands هذوما، والله ما فهمتهم. بالله كان فهمتوها انتوما يا ربيع بودن، يا توانسة ويا جزائريين، يا الجالية العربية في ألمانيا، كان انتوما فاهمينهم فهموني بالله. مش المرة الأولى ولا الثانية، ديما نروح من هنا على ألمانيا مضطر باش نصب المازوت، هكا هو دخاني كل ماكلتي كل نجيبها من غادي من السويد. كي نصوم ما ناكلش فيها وما نباتش فيها البلاد هذي، لكن مضطر باش نصب المازوت. يا خويا فهموني كان انتم فهمتوا، هكا هو.